السلام عليكم. شو رأيكم اليوم نعمل خبز صاج على الحطب غير شكل؟ حضروا الحلقة للآخر لتشوفوا كيف تعملوا أطيب خبز صاج عندكم بالبيت. عجينة خبز الصاج يعني صحيح إن مكوناتها كتير بسيطة، بس عجينتها شوي صعبة، منا مثل حيالله عجينة، مش مثل عجينة المناقيش ولا عجينة البيتزا ولا عجينة الفطاير. هيدي العجينة لازم تكون كتير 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 قوية، لأنه لما نمدها ما لازم تتخزق. عشان هيك مش حيالله طحين فينا نستخدمه لعجينة الصاج. خلينا نفوت على المطبخ وخبركم بالضبط كيف لازم تعملوها للعجينة. لنحضر عجينة الصاج رح استعمل تلتين طحين أسمر وثلث طحين أبيض مخصوص للخبز، أو أي طحين أبيض فيه نسبة بروتين عالية. رح أخلط 650 جرام أو 5 أكواب ونص طحين أسمر مع 350 جرام أو 3 أكواب طحين أبيض. بزيد عليهم 700 مللتر أو 3 أكواب مي، بنخلطهم ليبطل فيه أي طحين بعده مش مبلول. الأفضل نعجن على الإيد بدل ما نستعمل العجانة، عشان بدنا نكون شبكة جلوتين كتير قوية، وإذا استعملنا العجانة احتمال تتخزق العجينة بدل ما تصير قوية. هلأ منغطي العجينة ومنتركها ترتاح شي ساعة. هيدي العملية اسمها بالإنجليزي أوتوليس، يلي هي عملية التحلل التلقائي. هيك منكون عم نعجن العجينة من دون ما نعجنها. كيف؟ رهيبة هاي. من بعد ساعة شوفوا كيف صارت العجينة. منضيف 33 جرام أو ملعقة كبيرة ونص ملح، نعجن شوي ونرجع منرش شوية مي على العجينة. رح نعجن بشكل انه نخلي شبكة الجلوتين تتكون وتصير قوية. هدفنا نوصل لعجينة تمط كتير من دون ما تتخزق، والجلوتين رح يوصلنا لهيدا الهدف. هلأ منزيد جرام ونص أو ربع ملعقة صغيرة خميرة فورية وكمان شوية مي ومنكمل عجن. لاحظوا كيف برفع العجينة من طرف وبضبها على بعضها. كل ما زيد مي بكبسها وببرم ايدي انا وعم بكبس. بنكمل بنفس الطريقة، نرفع من ميلة ومنضب، نرفع ومنضب. كمية المي اللي رح ضيفها تعتمد على نوعية العجين، لازم تقدروا على النظر والملمس. هلأ منغطي العجين ومنريحها ربع ساعة. رح نعيد هيدي العملية 3 مرات، يعني كل ربع ساعة منزيد شوية مي ونستعمل نفس الاسلوب، منكبس نرفع ومنضب من كل الجهات. نعجن بهاي الطريقة دقيقتين ومنريح العجينة ربع ساعة. من بعد ما نعيد العملية 3 مرات بصير عنا عجينة ناعمة وطرية بنفس الوقت سوبر قوية. شوفوا كيف العجينة بتمط وما بتتخزق. إذا العجينة بهالمرحلة تخزقت معكم لما تمطوها، بيكون يا أما ما عجنتوها صح أو الطحين ما فيه بروتين كفاية. منغطي العجينة ومنريحها نص ساعة. من بعد نص ساعة ريحها بيجي وقت التقطيع والتكوير. بدنا شوية مسحوق الذرة الأصفر. بما أنه الصاج اللي عندي حجمه مش كبير، رح أقسم العجينة حوالي 130 ل 150 جرام كل قطعة. منكور كل قطعة ومنحطهم بمكان يكون عليه طحين. بس نخلص منغطيهم بطبقة من مسحوق الذرة، هيك ما بتنشف العجينة وبتعطيها نكهة مميزة. بس نخبزها منغطيهم منريحهم من ساعة لساعتين. طيب هيك صارت العجينة هلأ جاهزة، صار لها تقريبا شي ساعة ونص ساعتين عم ترتاح. صارت شو مرتخية وجاهزة لشو نمدها ونحطها على الصاج. رح فرجيكم كيف منمدها لعجينة الصاج. بس أكيد يعني أنا مني خبرة، أنا خبرة عجين، بس خبرة هيدي الحركات بالإيدين هيدي تركناها لستي الله يعطيها كل الخير ويطول بعمرها. فرح جرب قد ما فيني اشرح لكم الوضع، بس كله بيعتمد على قديش انه العجينه تكون مزبوطه. فاذا كانت العجينه مش مزبوطه رح تتخزق معكم. فما تعطلوا هم بالنسبه للطحين، لانه العجينه فيها كتير مي، فلازمها يعني شو اسمه تحطوا لها طحين زياده. انتوا عم هيدي النغمات اللي كنا نسمعها ايام ستي لما تعمل المرقوق. فهلا بنبلش ننقلها من ايد لايد وهي لحالها بتمط، يعني بس تلوحوها هيك بايدكم. شوفوا لانه العجينه طريه وقويه، العجينه ما بتتخزق، فبتمد مع مجال كتير تمد بدون ما تتخزق. فبنكمل الموضوع هيدا. لا نلاقي انه والله صارت بحجم كويس، بنجيب الكاره ونحطها على الكارة. فبس تحطوها على الكارة شوفوا كيف بإيديكم بتمدوها ولحالها بتعبي الكارة، يعني ما بدها شغل. فإذا كنتوا عاملين العجينة مزبوطة، الباقي يعني بس تحطوها على الكارة. شوفوا كيف بتمد على كامل الكارة من دون ما تتخزق، يعني مع مجال انه تاخد الحجم تبع الكارة من دون ما تتخزق. فهيك بس تخلص حنخبطها على الصاج. هيدا اكيد يعني الصاج
منه تبع الخبز، هيدي مقلاية كبيرة جبتها أنا وقلبتها وحطيت تحت الحطب لأنه ما كنت لاقي صاج هون بالإمارات. فبدنا نخبطها شوي بقوة يعني عشان تلزق مزبوط. فشوفوا كيف النار شو غير شكل على السريع. هذا الخبز ما في يعني ثواني تكون شو أول وجه، إذا بدكم تقلبوها على الوجه كمان الثاني ما في مشكلة. فبتشيلوها ونقلبها على الوجه الثاني، فهيك بتستوي من الميلتين، تاخذ لون تطلع غير شكل. هاي ما في يعني هلا ثانيتين ثلاثه بتكون شو صارت جاهزه. شوفوا من الرغيف غير شكل. نعمل وحده ثانيه. نشيل اهم شيء انه نحط طحين، لانه من دون الطحين بتلزق دغري بالرخامه. هلا بنشيلها ونبلش بلش الموضوع. فبكون يعني على التكرار واحد بيتعلم. يعني هذه يمكن تاني مرة أنا بعملها بهالطريقة هاي. فمثل ما قلت لكم الموضوع بده شوية تمرين وبيمشي الحال. فهيك بس تخلص هيدي بنحطها على الكارة ومنمدها. شوفوا كيف قديش سهله مدتها على الكاره. يعني بس تكونوا عاملينها مزبوط ومستخدمين الطحين المزبوط بتصير العمليه جدا جدا سهله. هذه كمان هاي المخده انا عاملها بالبيت، يعني مش انه اشتريتها، فعملتها على قياس الصاج. وهيدي اوبس طلعت لبر بسيطه. كان لازمها صاج اكبر، هذا الصاج صغير. ايوه غير شكل. شوفوا يعني شوفوا قديش طري. يعني بعدني شيله من عن الصاج وشوفوا قديش طري. رح نعمل وحده شوي اسمك من اللي عملناهم قبل عشان نعمل فيها ساندويش ونتعشى اليوم. فهيدا الساندويش اللبني الرهيب مع البندوره والخيار والنعناع. اوكي، فهيدي رح نخليها شوي سميكه، ما رح رققها. يعني انا دغري ححطها على الكاره يعني وافردها عشان تضلها سميكه. هاي بتطلع شوي مقرمشه وسميكه مثل الخبز التندور ولا النان. هذا الفرن يا عين، هذا ولع. يلا ولعنا الدنيا هون. شايفين كيف بكون اسمك من الباقيين، وهيك طعمة الحريق هذه الدخن اللي عم تطلع بتعطيها طعمه غير شكل. طيب هيدي هلا شوفوا كيف بتكون بنلف فيها هلا ساندويش بيطلع غير شكل. هلا حنحط لبنه بهذا الساندويش. هيدي لبنه مخلوطه مع زيت وزعتر، ونرجع بنزيد عليها البندوره، شويه خيار، واكيد ما بننسى النعناع. هيدا نعناع من عندي من زرعون انا، وشويه ملح. وشوفوا لي من ساندويش. هيدي من السندويشات اللي ربينا عليها نحن، ان كان بالضيعه ولا بالمناطق الجبليه بلبنان. هاي السندويشات يعني بترجعنا لايام العز بلبنان. خلينا نشوف هالساندويش كيف طعمته. رهيب رهيب رهيب. يعني إن واحد يعمل خبز عنده بالبيت وحط هيك ساندويش بسيط مثل اللبنة والخضرة، هاي عن جد رهيب. إن شاء الله تكون هالحلقة عجبتكم. إذا حبيتوا الفيديو هيدا ما تنسوا تدعموني، اشتركوا إذا ما اشتركتوا، اكبسوا زر الإعجاب، وأنا إن شاء الله بشوفكم بحلقة جديدة مميزة مثل العادة الأسبوع الجاي. باي باي.